شوفوا دي ردة فعل الأولاد، بس قولوا تعالوا ناكل كمان. ماما شو عم تعملوا؟ شو في؟ انتبه لا توقع سند. صوت هاي شو اسمه؟ كده عم بخوا وعم بيكشوا، ما بعرف شو عم يعملوا. ناكل دونات؟ يلا. مولدة. ليش كل بالي تبعت live؟ انت ليش حفيان تقبرني؟ روح البس باجرك، اساسا هلا على الحمام بوشكم كلياتكم. تعالوا كلوا دونات مشان يطلع. تعال ناكل بالصالون. شوي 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 شوي. يا يا هلا هدول بقى اكلين دونات. ليكو بعت معهم اليوم على المدرسة وعلى الحضانة. اجى قال لك قال احمد جايب معه دونات. انا بدي بابا اللي بيجي بصير هيك. okay هاي okay، جيبي لي جيبي لي محلب. اي وحدة بدك؟ هاي. انت okay خلص. لا وحدة ماما سنوت. اي وحدة؟ صار يقولوا لها يا بنات. ماما لا ما ايه بعرف ما بدكم صار، انا بعرف صاروا الصبيان والبنات صاروا بس ايه. ما في. شوي شوي. ماما ايه. ما في. لا لا سنود، لا لا لا، هيك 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 هيك. ايوه يلا ماما نقوا. طيبة انا رح اكل تبعيتي. انت حبي هاي؟ خذ ماما هاي. ماما اكل انا. ايوه بدك هاي؟ خذي القلوب. لا هاي لا ما بدي. خذي الحمراء. ليش ما بحب. هاي؟ ما بدك اياها. طيبة؟ يلا ماما خذوا. لا ما في هون. في. عم يقلبوا شو عم تعملي ماما؟ لا انا بطلع انا رش كل النفس. هاي ماما. okay. قصة قصة. ماما في منرش هداك المنرش فوقن. ماما ما رح يعلق لانه خلص جمدوا. انت امبارح شو اكلت من هدول؟ لا ميتة. انا ايه انا اكلت هيك. خذ هاي. ماما العشرة. بدك قصة. صرت مرتين عم رحت يا روحي. صرت مرتين عديت للعشرة وعم تطلع لي، يعني مصرة عليها. انا حاول. خدها ده. بدي احط حمرا، انا بدي بحط حمرا. لا ماما حطي خلص. بي ماما صحتين. سنضل عنده هاي. شوفي ازرق. طلع. شوفي ازرق. الله وكيلكم، ولكن بعتها معهم اليوم على الحضانة والمدرسة. الازرق. وين الازرق؟ هاي. لا ماما ده احمر، روحي ده احمر. ما في ازرق بكل الدونات، روحي. ما في ازرق ماما. سند لا. زهري. لا ماما ما في زهري، سنود لابس ازرق ماما. okay؟ انت لابسه انت احمر. بيتي orange. ايه. يا يا كنت بالمدرسة تعبت. بابا. والله باري. حداك تشوفيها كلها. شفتها، ما في داعي تتحدى علي، شفتها. في مسافة لون اخضر. يلا سنود. لا اسم الله ما خلص، صحتين ماما. في مسافة لون اخضر عمال هاي pistachio. لا ما كان pistachio، هي شوكولا بيضة بس انا لونتها. يلا يا شطورين خلصوا حبيباتي، لانه بدنا نطلع نتحمم ونفرشي سنوناتنا وننام. امبارحة سند ومريم طلعتهم بكير شي الساعة 7:30، يمكن سبعة وثلث هيك شي طلعت. ما صار 7:30. شي سبعة وثلث، 27 دقيقة تقريبا. ما ناموا معي يمكن للشي. مريم نامت شي، لا سند اللي نامت 8:30، مريم نامت 8:45. لك جنن امبارحة عن جد عذبوني كثير لناموا، لانه ليش عم يناموا بالاوتوكار، فلهيك سند افندي فرح ناكل نطلع نتحمم. شلون بيرضى يقعد بالاوتوكار؟ محمد. ماما لانه معودوه على النظام، كيف يقعد بالسيارة مثل الشاطر بيقعد بالاوتوكار نفس الشيء. بيقعد هيك تاني كيف بس هيك بيقعد. ايه هو سند بينام بالسيارة. بيقعد لحاله. إيه ماما بس لا هنيك بالحضانة. خلص الصحن؟ يا عمري خلص، يلا لسه في عندك هلا تخلصها. تحكيش والله ما بتفتحي تمك. اسكتي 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 اسكتي. تعي وقفي جنبي. منيح اللي شرفت. انا مو قلت لك بدي انزل على السوق؟ كنت لا تجي، كنت خليك برا البيت. كنت البوس ما حبسك قبل ما تطلع. كنت جاي بالحكي انا، والله جايك بالحكي. كنت البوس ما حبسك اللي نسيانه هونيك. وشو كمان؟ دقيقة شوي. منيح اللي تذكرت انك متزوج. منيح اللي تذكرت انه عندك اولاد. كنت ضل عند امك. لا كنت خليك برا البيت. جايك في. مين سمح لك تحكي عني؟ مين سمح لك تحكي عني؟ بدي اضعف مثلك، بدي اضعف مثلك، بدي اضل اروح على الجيم. فرحانة يا حالك ضعفة ضعيفة.